الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو لا واجد ولا ماجد إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو ومن يعلم الجهر والسر لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والقيامة قريبة والحاكم رب جليل والمنادي جبريل ويقول الجنة وعدي وعدي ويقول النار عهدي عهدي ويقول الكعبة زواري زواري ويقول آدم صفي الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله عليه السلام يوم القيامة يا رب نفسي نفسي ويقول رسولنا ونبينا وهادينا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله يوم القيامة يا رب أمتي أمتي ويقول الجليل الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده الذي قال في خطبته حجة الأخيرة إني قد تركت فيكم كتاب الله إن اعتصمتم به فلن تضلوا بعده وعلى آله وأهل بيته المطهرة خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة وسودة وزينب بنت خزيمة وزينب بنت جحش وجبيرية وأم سلمة وصفية وميمونة وماريا وعلى خلفائه الستة من الصحابة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحسنين ومعاوية وعلى عميه المكرمين العباس أسد الله وأسد رسوله سيد الشهداء حمزة وعلى بناته المكرمات زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى كل أولاد بناته علي أبي العاص قاسم وأمامة بنت أبي العاص قاسم وعلي عبد الله بن عثمان وعلى الحسن والحسين بن علي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون